عاوز تعرف سر الماجستير تابع معايا حلقة النهاردة من برنامج نقطة ومن أول السطر. في سنة 2008 قررت إن أعمل الماجستير، بس كان في عندي شوية مواصفات لازم تبقى موجودة في الجامعة اللي هدرس فيها ونظام دراستها عامل إزاي. حاجة تناسبني ماديا، حاجة تكون مناسبة ظروف شغلي في الوقت دوت، حاجة تكون جامعة على مستوى العالم معتمدة ودولية ومعروفة والواحد يبقى فخور إنه لما يخلص يقول إنه اتخرج من الجامعة دي. المهم بعد فترة بحث يعني طالت شوية، شفت جامعة من الجامعات الاسترالية موجودة هنا في الإمارات. المهم رحت حضرت وسجلت فيها وابتديت أشوف الدراسة فيها عاملة إزاي. حضرت أسبوعين 3 وبعد كده لأ، حسيت إن الموضوع مش مناسبني، ولا ظروف الشغل كانت ماشية مع الجامعة، ولا أسلوب الجامعة والدراسة فيها كان مناسب لتوقعاتي اللي أنا كنت نفسي أوصل ليها في دراستي في الماجستير. بعديها بحوالي شهرين أو 3 لقيت جامعة تانية وجامعة إنجليزية ومشهورة ومعروفة برضه موجودة في الإمارات هنا. المهم رحت لهم وسجلت وحضرت، قعدت تقريبا معاهم يمكن شهر. المهم بعديها بشوية حسيت إن أنا مش قادر أكمل فيها وقلت لأ كفاية كده، خليني أشوف جامعة تانية. بعديها بشهرين 3 شفت جامعة إنجليزية برضو موجودة في الإمارات هنا وجامعة توب. المهم رحت لهم وسجلت معاهم وابتديت أشتغل شوية معاهم. الكلام ده خد مني برضو شهر تقريبا، وكده قررت لأ أنا ما أقدرش أكمل في الجامعة دي، أسلوب دراستها مش عاجبني. عدى الموضوع عليه شهرين 3 4 لغاية ما شفت جامعة رابعة. الجامعة ديت هي الجامعة فعلا اللي درست فيها، ودراستي فيها خدت 2 سنين. بس أحب أقول لكم إن البحث عن الماجستير والجامعة اللي تناسبني من أول جامعة لرابع جامعة، البحث فقط خد مني 2 سنين. كده أقدر أقول إن قعدت 2 سنين أدور على جامعة و2 سنين أدرس الماجستير، يعني قعدت 4 سنين عشان أخلص الماجستير بتاعي. الكلام ده أكيد فيه دروس كتير، خليني أشاركها معاكم دلوقتي. أول درس إن الواحد مفيش مانع إنه يجرب هنا وهنا وهنا عشان يوصل لقرار هو مرتاح له، وبالذات لو كان قرار هيأثر معاه طول عمره. يعني أنا كان بالنسبة لي إن آخد ماجستير وأفضل طول عمري أقول إن أنا خدته من جامعة معينة وكنت مرتاح في الجامعة ديت ودرست فيها بشكل كويس واستفدت، كان فارق معايا. وما كانش فارق معايا خالص إن أنا ممكن أقعد 2 سنين كاملين يضيعوا مني عشان أدور على جامعة أدرس فيها. طبعا أنا من الناس اللي بتشجع دايما الواحد يجرب كتير، والتجربة ما ياخدش فيها وقت صغير عشان يحكم بجد. لو هيكمل فيها يبقى على اقتناع، ولو هيسيب التجربه ديت ما يجيش يندم بعد كده يقول انه ما اداهاش وقتها وحقها. بس ان اقعد 2 سنين بحث بس ان انا ادرس في انهي جامعه، الموضوع بجد كان صعب. في قرارات محتاجه تتاخد بسرعه وقرارات ممكن تاخد وقت طويل، لكن في الاول وفي الاخر لازم يكون واحد عنده عقلانيه شويه في الاختيار. تالت حاجه توقعاتنا العاليه من اللي احنا عايزينه، ده بيفرق معانا كتير في سرعتنا في اتخاذ القرار. لان انا كنت عايز مواصفات عاليه جدا، الكلام ده خلاني مرضاش باي حاجه احضرها او اي حاجه اشوفها. مش في كل المواقف احنا لازم توقعاتنا تبقى عاليه قوي، احيانا ممكن اتنازل بعض الشيء عن بعض الحاجات عشان انجز واخلص. مش لازم الواحد يشوف الحاجه بيرفكت او يوصل لها بشكل 100% عشان يبتدي انه يشتغل عليها. رابع حاجه، نعم سرعه القرار مطلوبه جدا، ولكن التروي في اتخاذ القرار برضو مطلوب حسب نوع القرار نفسه. اخر حاجه ان في بعض القرارات بتبقى مؤلمه وقت ما بتاخدها، لكن بتبقى ليها فايده كبيره بعدين. يعني اللي بياخد الدواء دوت بيبقى متضايق انه بياخد الدواء، لكن بعد كده هيخف. اللي بيجري وبيعرق وبيتعب عارف ان الكلام ده هيأثر على صحته بشكل افضل بعد كده. فمش كل القرارات المتعه اللحظيه بتاعتها بيكون لها تأثير ايجابي بعد كده، فلازم الواحد يبقى عارف نتيجه القرار ده لو خده هيوصل لايه بالظبط. فلو انت شايف ان موضوع اتخاذ القرار موضوع سهل وبسيط ومش محتاج الواحد يتعلم اساليب وادوات معينه عشان ياخد القرار الصح في الوقت الصح، الكلام ده صدقني لازم تبطله وتحط له نقطه ومن اول السطر.